هاتولنا الاهلي يا جدعان، هاتولنا الاهلي. آه يعني انا ما كنتش هطلع. آه يعني الواحد يعني بيحاول يتمالك اعصابه عشان الالفاظ اللي هتطلع، عشان خاطر الناس المحترمه اللي بتشوف الفيديو ده. في واحد صاحبي حبيبي يعني ف يعني كلمني بيقول لي ايه، احنا عايزين يعني صفقه، احسن صفقه تتعمل ده بعد الماتش على طول. قال لي احسن صفقه تتعمل ان احنا نمشي كولر. فانا الفيديو اللي قبل الاخير قلت يا جماعه احنا عندنا مشكله مع المدرب ده صدى فكريا، بقى عنده صدى في التفكير. المدرب ده سيء الى ابعد الامور، هو خلاص جاب اخره. انا بدات احس ان اللعيبه زهقت منه، فبقى متعمده، ما انا مش عارف، انا في تفكيري في 50,000 حاجه. فبقت اللعيبه نازله متعمده، اللي هو احنا هنلعب وحش عشان نجيب نتائج وحشه عشان نمشيه. يحيى عطية الله اتصاب، وبعد كده نزل كريم دبيس، بعد كده اتصاب، بعد كده انا علي قال لي ايه، طب ما كان يحط حتى علي مروح على الدكه كان ينزله. بس هو الظلم ظلمات يعني. كولر هو المسؤول الاول بس مش الاخير عن الخرا والقرف والاطران اللي احنا شفناه. ده ماتش عقيم. عارف انت احمد زكي في فيلم من الافلام كده يقعد يقول لك ده انت طول الماتش انت عمال تقول ماتش عقيم عقم يا اخي. يعني حتى ابن خالتي قاعد جنبي، فبقول له ايه، بص يعني واحد بيتفرج على الماتش، قلت له بص يعني معلق رؤوف خليفي ده المفروض ده يعني بيسخن اي ماتش، هو بقى معلق زيه زي المعلقين المصريين عندنا. طلع ان الاداء اللي عندنا بيطفح على المعلق كمان. انا مش هتكلم كتير ولا هعلق على اي حاجه. اللي ضحكني والله بعد الماتش بيقول لك امام عاشور كان راجل مباراه وعامل اللي عليه. يا عم صلى على النبي، يا عم صلى على النبي يا عم. المدرب يا جدعان ضايع. مفيش مدرب اصلا معانا دلوقتي خلاص. يعني انت يا ريت بعد اذنك توكل على الله، خد نفسك كده واتكل على الله، احنا مش عايزينك خلاص، انت جبت اخرك. خد جهازك الفني واتكل على الله. اللعيبه لما فكرت انها بتلعب في النادي الاهلي ولابسه تيشيرت النادي الاهلي، في اخر دقيقه جاب الجول. ده الملخص. يعني هي بتتعلق طول الماتش. استغفر الله العظيم، الواحد بس عمال يحاول يمسك نفسه. انا مش همنتج والله، ما همنتج، اقسم بالله ما همنتج. هي يعني بتلعب بعدم رجوليه طول الماتش، وجين يفكروا بس ان هم ايه، في جمهور دمه هيتحرق، فهنلعب برجوله بقى شويه شويه يا جدعان، وهنضغط شويه. جابوا جول بس. بالنسبه للاداره، هي المسؤول الاول بقى والاخير عن الاداء اللي انا شايفه ده. بين قوسين ملف الدوري المصري، انت اهديت الدوري للبيراميدز بسبب قرار انت واخده، انا لغايه دلوقتي مش عارف نتيجته ايه. مش هطول يا جدعان، ولا هقيم ولا هقول اي نت النيله ولا هتكلم في تكتيك، لان مفيش اصلا تكتيك. هو انت اصلا عندك خطين الوسط، عندك خط الوسط، عندك اتنين لعيبه، مروان عطيه واكرم توفيق، ما يعرفوش يباصوا يا جدعان. احنا المفروض ندربهم. يعني بكره الصبح كده انا لو انا رايح هحضر التدريب، اقول لهم يا جماعه اتدربوا على سالم مستلم بعد اذنكم، يعني انا عايز حد يباصي لي. يعني انت خد الكوره وباصي. مفيش باصات، مفيش حد بيباصي. يعني خط الوسط عندي اكرم توفيق خرا، ما بيباصيش باصه حلوه، ولا مروان عطيه بيباصي باصه حلوه. ده مش الماتش ده بس، الماتشات اللي فاتت كمان. عندي لعيبه بالده قوي، بليده كده وبارده. هاتولنا الاهلي يا جدعان، هاتولنا الاهلي ومشوا كولر. سلام.